شمس العصرية غابت لنا وتعالى المغيبي، والحمودي برجاوة وشلون اودع حبيبي. واليا اسعد يا ابن الطائي وشلون اودع حبيبي. يلا يلا ولد، يلا المشاركة يا شباب. ها ايوه اها ها شوف. نكتب على درعاني والغدار يا زماني. جديد جديد من مؤسسة الوسام للإنتاج والتوزيع الفني، تقدم كل ما هو جديد. الموصل وادي حجر بإدارة وسام البدراني وحمودي البدراني. ونقول اكتب على درعاني والغدار يا زماني. يا مشمشة ومن دمي ولحمي خانة والما غدر وحناني. الله حي اركان الحمداني، شايف الف خير وربك طلبات مني على راس العيون. من دمي ولحمي خانة وما غدر وحناني. يلا يا شباب، يلا يا ولد عافية المشاركة عندك يا شباب. هي او لابس برقبته ولبه والشام بقد الحبة، ولابس برقبته ولبه والشام بقد الحبة، واركان ابن الحمداني والله عرفت التنقه. اركان الله حيل ابو حمدان، وهذا اركان العريس بالله عرفت التنقه. ارهب الوسام اسم وعنوانه على اليوتيوب حمود البدران ابو رشد الغالي. عاشوا الشباب، احلى شباب وادي حجر الله حيهم. ها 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 والمجرز حزن بدلال وريدي دفله، حالي طبعا دساده بس عدنا فله. بعد رتباجه مصدر علي وسفله، رتباجه مصدر علي وسفله، يا مليلتي يا مورة الشباب. ولش عجب تنساني وتبعد من دون اسباب، ضايع بدروب الهوى وطيش الشباب. جيتك يا الوعدتني ودربي بعيد، دنيانا ليل ومزنوم وطرها يزيد. مسكين مشمش. والجيتك يا الوعدتني ودربي بعيد، دنيانا ليل ومزنوم وطرها يزيد. ظلمة وهواها عالي برق ريعيد، ظلمة وهواها عالي برق ريعيد، ميخلي من الزواعج والذباب، عجب تنساني وتبعد من دون اسباب، ضايع بدروب الهوى وطيش الشباب. ابي راوس احمد باليه، انا بسد واللي بسد وعامر يا هتالي. الله حي فؤاد الرعدي يابا، الفنان الكبير فؤاد الرعدي، والفنان الكبير تشجيع الموصل ستار الهيبي. الله حيو، كل الطرق تؤدي الى روما. الله حيو ابو ملوك الغالي. يلا الشباب، وين الشباب؟ يلا. اخوي الغالي، الشلة على الراس، خالي احمد ماليه، ولد العم وبعد ولد العم وبعد ولد العم ابو حمدان على الراس، الله يحييك. اكيد هاي احلى تحية لعيون الخوال، الخوال ستار، خالي حمد، سيوفي، الخال احمد، الخال احمد، العريس ركان، كل ابو حمدان، ابو حمدان يعني صغيرهم اسد او كبيرهم يهد بلد. ابو حمدان اللهم لا حسد. حمود ابو رشه الغالي، حمود ابو رشه، ستار ويبقى ستار، العيون احمد، حمود اخوي، نذير، ايهم، ايهم، اركان، اركان العريس، اركان، العيون خالي حمد، بس خالي ستار، سيوف ابو ريا، حمود ابو رشه الغالي، كل ابو حمدان والله والنعم. العيون ابو ملوكه، بس ابو ملوكه، بس ابو ملوكه، بس ابو ملوكه. يابا جاينا وشارب كوكا، هذا ابو ملوكه، الله حي ابو ملوكه، ابو ملوكه، بس ابو ملوكه، بس ابو ملوكه، بس ابو ملوكه. العقيدات عيال الابرز، الطي الطي، الله حي والعريس، الف مبروك. جديد جديد من مؤسسة الوسام للإنتاج والتوزيع الفني تقدم كل ما هو جديد. الموصل وادي حجر بإدارة وسام البدراني وحمودي البدراني. بنيات العالم شو مرتاحات، عز الظهر ومشغل المبردات، الغيم تسجيله يابا وتسجيل دخول حكمة الحديدي، الله حيوه، حكمة الحلاق احسن واحد بالعراق، حكمة الحلاق. من سعد الطائي، العيون ابو حمدان على الراس، الحي، اركان اريك، ابو حمدان، بس ابو حمدان، ستار الحمداني، ستار الحمداني، ابو الليل، حمود ياسكار، اركان، العيون خالي سيف، الله فوق ابو حمدان بالقاع، العيون خالي سيف، ستار الصباغ، ستار الصباغ، العيون اركان، احلى ايهم، عاشوا ابو حمدان على راس الحيو. واليابا بنيات العالم شو مرتاحات، عز الظهر ومشغل المبردات. يابا تسجيل دخول هاي من ابو ملوكه، هذا اول سمكة تنزل على الغابات ومتوجهه على مطعم مسقوف ابو جنة، بخيل ما يصلي على محمد يا ولد. هاي العيون اركان العريس، اركان العريس، اركان العريس، ابو حمدان، من ابو حمدان، من ابو ملوكه، العيون اركان العريس. للحضور، الحضور، الحضور، نسمع التحية اكيد. العيون ياسين الطاي، نرجع هاي من ابو ملوكه، العيون ياسين الطاي، وسام الطاي، وسام الطاي، حمود العقيدي، حمود العقيدي. وهذا ثاني شبوط يا ولد من ابو ملوكه، العيون احمد العقيدي، والعيون اركان الحمدان العريس. كافة العشاير من ابو ملوكه بجمع 50,000 محروقة. العيون الحضور، مشتاق، مشتاق الحديدي، ليث الحديدي، ليث الحديدي، ناطق الحديدي، ناطق الحديدي. العيون كل الحضور، ابو ملوكه، ابو طلال ضلع. وهذا اول سمجتين يطلعن من المي يا ولد، متوجهات على ابو جنة وبخيل ما يصلي على محمد، اللهم صل على محمد. هذا اول سمجتين ينزل من بالغابات يابا، مسقوف كامل. نرجع ونقول احلى تحية لعيون الحديدين، الحديدين، خالد صهيب، ابو ايه، جنن كل الصبايا ابو ايه، لعيون ابو عمر، لعيون ابو اوس، الحديدين، الحديدين، والعيون العريس اركان الحمداني، الحديدين على الراس. واليابا بنيات العالم شو مرتاحات، عز الظهر ومشغل المبردات. واني ظهرتي بس اسدد كسرات، واني ظهرتي بس اسدد كسرات، مو حقي على راسها هيل من تراب، شعجب تنساني وتبعد من دون اسباب، رايح بدروب الهوى وطيش الشباب. ابو ملوكه شو ولا تشطه عبد الراوس والمسد احمد ماليه والمسد ابو ملوكه وعامر يا التالي. واقول بنيتي تقول لك تبدين منين، انت بهذيك الصفحه ومشمش من هين. الله حي ومشمش حكمت، الله حي حكمت الحلاق. اقول بنيتي تقول لك تبدين منين، حكمت بذيك الصفحه ومشمش من هين. يا ربك وتدري بالموسم ذاك اشقد مطلوبين، تدري بالموسم ذاك اشقد مطلوبين، تبلشي بهذا السنه نوف الطلاب مديونين. حكمت يا ربك وين العقيدات يا ابو عيال الابرز يا ربك. يعني حمود العقيدي بس، حمود العقيدي، حمود العقيدي بس، حمود العقيدي عيون ابو ملك، ابو ملك بس، ابو ملك ما تبكي بس، ابو ملك بس، ابو ملك. الشيخ ابو فهد، الشيخ ابو فهد، الشيخ ابو فهد عيون العقيدات، العقيدات جديد جديد من مؤسسة يعني هاي من العقيدات الوسام للإنتاج والتوزيع الفني تقدم كل ما هو جديد. الموصل وادي حجر بإدارة وسام البدراني وحمودي البدراني. العيون كل الحضور، العيون ابو ملوكه، ابو ملوكه، ابو ملوكه، ابو ملوكه وقطع احلى تحيه. هاي من ابو طه للبغياوي، طه الحديدي، طه الحديدي، ياسر الحديدي، من الحديدين للابو حمدان، للابو حمدان، للعريس ركان الحمداني عراس. والله حيوا حكمة الحلاق، واحلى واحد واحسن واحد بالعراق بس حكمة وانجن علي. الله حيوا ابن امي، الله حيوا حكمة الحلاق وعراس. الله حيوا ابو هجور الغالي. يلا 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 والوصعد على الوتر توغز الرايه، لا الخلة فارقني دون رضايه. هي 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 والوصعد على الوتر توغز الرايه، على الخلة فارقني دون رضايه. وبجاه القرآن وصور العقيد. الله حيوه العقيد يا وجعي ويا وجع القصيدة يا العقيد، حينما تلمسه الأمامل يعني بكل رحابة صدر لهالي وادي حجر. الله حيهم يا وجعي. يلا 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 والوصعد على الوتر توقز الرايه، لها الخل الفارقني دون رضايه. العقيد يا.